الشقيري، بداية رمضان كريم عليك، يا رب ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. استاذ وسام، رمضان كريم عليك وعلى الشعب العراقي اجمعين، وينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والعافية. امين يا رب العالمين، رمضان كريم. رمضان مبارك علينا وعليكم ان شاء الله وعلى الامة الاسلامية جميعا. امين يا رب العالمين. ابو علي، طبعا احنا اليوم من ضمن برنامجنا هو جاوبني اربح، برنامج مسابقات. خير ان شاء الله. نعطيكم سؤال، واذا جاوبتوا على السؤال راح تربحون جائزة مقدمه من مركز ميكانو 2 اللي هو الراعي الرسمي لهذه الحلقة، لكن اليوم نريد نستثمر هذه الفرصة وياك، وهم زين لقيناك بهذا المكان. يا بعد عمري. شلون تشوف الاجواء في شهر رمضان المبارك، الوضع الامني، طقوس شهر رمضان المبارك؟ والله طقوس حلوة ووضع امني جيد، تحديدا محافظة دياله، شارع الطابو، على طول انا اتجول بهذا الشارع، شيء حلو، ونسال الله ان يديم الامان. اي والله الحمد لله، اشوف الامور طيبة وان شاء الله حتى الوضع مستقر. امين يا رب. اي والله، ومن خلالها همنا نوجه شكر وتقدير للقوات الامنية والمسؤولين عن هذا الشيء، نشكرهم احنا. اي الله والله. يسلمك، الله يا يسلمك بعد استاذ راسي. حسين الغالي. هسه راح اعطيك السؤال يا الله. وحتى ننتظر الاجابة، لكن اليوم ما عرفك استاذ حسين، قلت أنا لك اليوم موجود. صح، اليوم مكاني. الشباب كلها موجودة والناس على وما راسي. عندك أخوتي مجال دول. صحيح، لكن اليوم هذا نستثمر الوقت وياك. ان شاء الله. السؤال يقول، ان شاء الله يكون سؤال سهل، إن سؤال شاء الله. يقول: حياكم الله. في اي القارات يوجد اكبر عدد من الدول؟ في اي القارات يوجد اكبر عدد من الدول؟ انا اعتقد قارة افريقيا. قارة افريقيا، اي. هنا شو يقول؟ والله حقيقة قارة افريقيا اكثر الدول بها، اكبر الدول. أكيد. إيه. أنا قارة عليه. طبعا اجابه كانت صحيحه، الف مبروك، ربحت ويانا جائزة مقدمه من مركز ميكانو 2 الراعي الرسمي لهذه الحلقة، الف مبروك. ابو علي جمهوره قوي، احنا بعد ما يا بعد نقدر. راس، لا اخوتي ذول. حلو، ابو علي عندك قصيدة طبعا تتغزل بها إيه. او غزل لبنات دياله. اي نعم. وزعلوا اغلبية الشباب يقولون ابو علي ليش احنا العادة، احنا شنو ذنبنا؟ اي نعم. شنو رايك؟ محضر لهم قصيدة لو لا؟ والله شوف، هي اولا احنا تغزلنا ببنات دياله، فمو من حقهم الشباب يزعلون، لان دائما الغزل للبنت، فان شاء الله راح احضر لهم الشباب دياله بعد العيد، انزلها. حصري هاي وكالتنا؟ احسنت، حصريا من وكالتكم، من قناتكم، بلد روز، مدينتي، وحضرتك استاذ وسام ان شاء الله تشهد ورا العيد راح تنزل قصيدة الشباب دياله، اذكر بها الكرم، الرجولة، الكلافه، كلهم هاي الامور مثل ما يقول تختص بالرجل. الله يسلمك. اما النساء احنا بعد هسه طلعنا من يمها. بعد انت اعطيتهم حقهم. إيه. فابو علي قلت لك اليوم ما اعوفك، اريد نسمع اليوم قصيدة، برايك، باي على ذوقك، شنو القصيدة تحب تقدمها اليوم؟ والله، لكون احنا مقبلين على عيد، وان شاء الله عيد المبارك عليكم وعلى العراق الحبيب، فاقول حبيت عيد الله لان بلون يشبه لونك، او يا محلى عيديتي اذا جيت وتقل شلونك، كل عام وانت بلا حزن ما تشوف اللي يغثونك، وكل عام وحدك بالقلب وش حدهم يطلعونك، شامات اللي بخدك ضوى يعين الله اللي يشوفونك، ورصعات خدك كارثة عم مرحم اللي يردونك، دافنشي والرسام اجوا واعتذروا ويرسمونك، يا عم طرقاع وعلي واعتذروا واحتاروا يفسرونك. هذا الكل شاب والكل بنية من ديالة، هاي القصيدة إلها، وإن شاء الله، عيدهم مبارك. الله يسلمك. يا بعد مبارك راسي. إن شاء الله. طبعا إحنا عليكم إن شاء الله. يا بعد راسي. أبو علي قلت لك إحنا للأسف لأنه الوقت قصير تمنينا أنه حلقة كاملة وياك والله العظيم، شرفت فيك أستاذ وسام. بالطيب والكرم، شاعرنا الكبير واللي رافع روس محافظة ديالى طبعا بالشعر، أستاذ حسين الزهيري. هاي من واجبي لأن هي محافظتي.